اليوم غادي نوريكم هاد الستيلو هذا اللي خصكم تاخذوا منه الحيطة والحذر ديالكم. هاد الستيلو هذا خطير بزاف بحيث انه كيتمسح بالبريكه. ستيلو كيتمسح بالبريكه، شاهدوا اخوتي. كما كتشوفوا بحال ما عمرنا كتبنا به. هاد الستيلو هذا كيستعملوه في تزوير الوثائق. خداو راسكم الخوت. انا شفت انتشر واحد هاد الايامات واحد المقطع في اليوتيوب، حبيت نتاكد بنفسي وننبهكم حتى نتوما. كما كتشوفوا اخوتي الستيلو اختفى بحال ما عمرو ما كتبنا به شي حاجة. يقدر شي واحد يكتب شي سميه انت تفوت عليه في شي وثيقة رسمية ولا شي حاجة، وهو يعاود يكتب يبدل لك السمية، يمسحوك يبدل لك السمية. كما كتشوف انا غادي نكتب سميتي وغادي نولي نمسحها. كما كتشوفوا ها بحال ما عمري ما كتبتها باش بالبريكه. شفتي اذا اخوتي كما كتشوفوا هاد التحذير، بغيتكم تبارطاجيو هاد الفيديو، تبارطاجيوه مزيان، وبغيت هاد الفيديو هذا يوصل 30,000 like، لان كل ما درتي like كل ما شافوه بزاف ديال الناس، باش الناس ياخذوا الاحتياطات ديالهم ويردوا بالهم من هاد الستيلو هذا، لان كيستعملوه في التزوير ديال الوثائق الرسمية بزاف ديال المخادعين. بغيتكم اخوتي تاخذوا الحيطة والحذر ديالكم، وما الا بغيتو مثلا تعمروا شي وثيقة رسمية ولا شي حاجة فما تكتبوش بشي ستيلو يعطيكم شي واحد. دائما الستيلو خصو يكون ديالكم نتوما، جبدوه من جيبكم وتعمروا به. ما تثقوش اخوتي، لان هذا الستيلو هذا كيغشوا به بزاف، كيستغلوه الناس. كاين شي وحدين الله يهديهم كيستغلوه الناس وكينصبوا عليهم. اذا كان هذا هو الفيديو ديالي لكم اليوم. بغيتكم اخوتي تبارطاجيو هذا الفيديو، تبارطاجيوه مع اصحابكم، وبغيتكم ديروا j'aime لهذا الفيديو، لان كل ما درتي j'aime شافوه بزاف ديال.